بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. مشروع اليوم إخواني أخواتي وهو صنع فازة على شكل أناناسة جميلة ورائعة جدا وغير مكلفة. لهذا السبب أحببت أن أشارككم هذا الفيديو. بدون إطالة نبدأ على بركة الله. سأريكم أجزاء هذا القالب. هناك القالب الذي يعطينا الفراغ داخل، والقالب الذي به شكل أناناسة. ثم بعد ذلك نقوم بجمع القالب كما أشرت لكم في الحلقة السابقة. فمن أراد أي استفسار عن القالب أو الريزين أو الإيبوكسي فرقم الهاتف في صندوق الوصف. بعد ذلك نضع الغطاء الذي يجمع القالبين، ثم نقوم بتحضير الخليط والذي يحتوي على كيلو من الجبس. نضع في إناء مع صب الماء، ثم نقوم بخلطه جيدا. ملاحظة إخواني، هنا استعملت الجبس، لكن أفضل أن تستعملوا الريزين أو الإيبوكسي لتكون الفازة بشكل رائع جدا. هذا الفيديو قسمته على جزئين لكي لا أطيل عليكم. ولكي يسهل علي رفعه في القناة. ثم بعد ذلك نصب الخليط في القالب. أنا هنا كما تلاحظون ضفت القليل من الجبس، لأنه لم يملأ لي القالب. ثم بعد مرور 15 إلى 20 دقيقة نقوم باستخراج الفازة بطريقة سهلة جدا. ننزع الغطاء الذي يجمع القالب، ثم نفك الفازة عن القالب.
إن شاء الله في الجزء الثاني سنقوم بتزيين الفازة. وأشكركم على المتابعة، ولا تنسوا الضغط على زر سبسكرايب أو اشترك، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلى الحلقة المقبلة إن شاء الله.